بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة سبحان عرضها السماوات والأرض أعدت الذين ينفقون في السراء والضراء. سبحان الله. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. سبحان ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. سبحان الله. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من
سبحان الله سبحان الله خالدين فيها ونعم أجر العاملين سبحان الله سبحان الله سبحان الله قد خلت من قبلكم سنن سبحان سبحان قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض ثم انظروا سبحان الله سبحان الله ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين سبحان الله هذا بيان للناس سبحان الله وهدى وموعظة للمتقين سبحان الله ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين سبحان الله سبحان الله سبحان الله وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين سبحان الله سبحان الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم الذي علم بالقلم علم الإنسان